مساء الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، رمضان مبارك سعيد ان شاء الله، يدخل عليكم بالصحة والعافية ان شاء الله، وبالرزق وباليمن والامان ان شاء الله، وبالنجاح لوليداتكم وبكل ما تمنيتو ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله هذا رمضان هذا ندوزوه في طاعة الله والعبادة ديالو. كيف كتعرفوا ملي كيبغي يدخل رمضان كنا كنمشيو كنلهفوا على الحوانت وكنمشيو نتقضاو. اليوم جيت نشارك معكم المشتريات ديالي ديال رمضان، واخا ما تقديتش بزاف د الحوايج، وانما شنو تندير انا؟ تنتقدى شي حاجة بالنسبة ل 15 يوم الاولى، وعاوتاني حتى ل 15 يوم الجوجه كنعاود نتقدى، حيت الحانوت غير حدايا. والصراحة كنشكرو نيت من هذا الفيديو هذا، كنشكرو بزاف. كي صراحة الحاجة اللي وصيتو عليها تيجيبها ليا، تيوفر عليا بزاف ديال الحوايج مسكين، كلشي كيجيبوا ليا حتى لهنايا، الحاجة اللي بغيتها تيجيبها ليا. شكرا بزاف مصطفى، الهلا يخطيك. صراحة اي حاجة احتاجيتها كنوصي عليها تيجيبها ليا. شكرا بزاف مصطفى، وعواشرك مبروكه بالصحة والعافية ان شاء الله وبكل ما تمنيتي. شكرا لام ايمان حتى هي اللي صوبت ليا شباكيه غزاله البنات، ما نعاودش لكم، ها هي شباكيه خديت ليا انا وماما، ومازال ان شاء الله غتجيب ليا البريوات. كتصاوب داكشي د les quiches، كتصاوب كلشي غزال. بالنسبة للناس اللي في الرشيديه والناس ديال العين العاطي، هي راه كاينه في عين العاطي، راه معروفة ام ايمان. صراحة كلشي عندها غزال غزال غزال، ما نعاود لكمش. شكرا للاخت راضية حتى هي، خديت من عندها العطريه، عطريه غزاله، خديت عندها واحد les articles داكشي ديال رمضان، ومن بعد نشاركهم معاكم، نسالي معكم هادشي ديال رمضان، التقضيه ديال رمضان، ونوريكم les articles اللي قلت لكم. صراحة كلشي غزال، كلشي زوين. هاد الناس اللي كنتعامل معاهم غير حدايا، وكلشي كنلقاه عندهم، وكنشكرهم بزاف على حسن المعاملة ديالتهم، وكنشكرهم انهم تيوفروا عليا بزاف ديال العن انني نهبط حتى لل centre-ville باش انني نتقدى، كلشي كنلقاه حدايا، الهلا يخطيهم، وشكرا بزاف ليهم. وغنبدا معكم البنات. هنايا خديت الشوفان، انا صراحة ما كنديرش بزاف الحريره، كندير الشوفان، حيت رمضان تندوزو انا وماما نهار عندها نهار عندي. انا تناخذ الشوفان حيت كنديرو مع الصوبه. ها نتوما البنات خديت هنا مايزينا، كما عارفين كنبغيو نورقوا بها. خديت هاد الفانيلا، الخميره البيضاء، الخميره الحمراء، خديت البنات الخبز ديال الطاكوس، خديت هادو، خديت هاد les toasts هادو على حسب، حيت ملي يكونوا صايمين على الاقل بعدا ندير لهم غير هكا شي ساندويتش فيهم ولا. خديت البنات هاد المحمصه هادي اللي مديوره بالقمح واللان والشعير، صراحة زوينة حتى هي مفيدة الصراحة. الفرماج كان باقي عندي، كانوا باقيين عندي هاد جوج باكيات، ما بغيتش ناخذ حتى يتسالاو. الزيت خديت ديال جوج يطرو حتى تسالى ليا عاد نعاود ناخذها. خديت هاد على حساب الشلاضه، العدس خديت غير وحده صغيرة حيت 5 دراهم كاينه غير حدايا في عين العاطي كنتقدى فيها. خديت الشعرية حتى هي غير وحده صغيرة على حقاش غادي نديرها غير هكا مرة مرة للصوبه. خديت هاد الفطر، خديت 3، خديت الشامبينيون ها هو هذا البنات، خديت هاد la sauce ال soja، خديت هاد الطون هذا، خديت فيه يمكن شي 6 ولكن استعملت منه شي 3. خديت الحرشه، خديت غير ديال 5 كيلو، حتى الفرن خديت غير ديال 5 كيلو. خديتهم غير هما. خديت هاد المطيشه هادي اللي كنستعملوا البيتزا، خديت هاد المايونيز ديال ستار، اسراء كتعاوني. ها هي العطريه اللي قلت لكم، هذه العطريه البنات ديال الدجاج، هذه خديتها من عند الاخت راضية. صراحة العطريه عندها فنه وزويونه، هذه عفراء حتى هي تعطيني كتعاوني. خديت هاد المطرد هادي على حساب باش نبقى نستعملها هكا لتشرميله الدجاج ولا شي حاجة مثلا. خديت الفروماجه البنات، خديت كره كبيرة انا وماما قسمناها، نتوما الفروماج الاحمر خدينا كره كبيرة وقسمناها. وخدينا حتى هاد الموتزاريلا حتى هي خدينا وحده كبيرة وقسمناها. هادو البنات حتى هو خديت غير نص باكية، كان déjà باقي عندي ما بغيتش خديت هاد الشعرية الصينية راه خديت جوج باش كنعمر البريوات ديال الحوت، خديت جوج و déjà استعملت منهم شي وحده. خديت هاد الثومه هادي، هاد الضامه ديال الثومه زويونه البنات. الكاشير البنات خديت ديال الاعشاب، ولكن البنات هانتوما ما خلاو لي فيه والو، بداوه بعدا. عاد غنوصي مصطفى عاوتاني غدا ان شاء الله يجيب ليا. ايوا نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلبكم، وسمحوا لي بزاف الا كنبرزتكم بالفيديوهات ديالي. نتمنى الفيديوهات ديالي ينالوا الاعجاب ديالكم، ونتمنى تدعموني ب les likes ديالكم وبالمشاهده وبالمشاركه ديال القناة ديالي مع الاصدقاء ديالكم. اللي بغات البنات الشباكيه تمشي عند ماما ايمان، راه شباكيه مقومه غزاله غزاله هشيشه، راه ما نعاودش لكم. اللي بغات الشباكيه، البريوات، دوك البليغات، كاع داكشي اللي تيخص رمضان كلشي كتصاوبو ماما ايمان. داكشي عندها كلشي غزال ما شاء الله. اللي بغات شي حاجة تمشي لعندها، راه صراحة معاملة جد رائعة. ونتمنى البنات الفيديو ديالي يعجبكم، ونتمنى لكم فرجه ممتعة، ونتمنى لكم رمضان سعيد ان شاء الله بالصحة وطول العمر، والله يسهل الامور للجميع، والله يدخلوا علينا بالرزق ان شاء الله، ويعاون كل شيء يا ربي، وتفرح جميع الامة الاسلامية ان شاء الله. ورمضان مبارك سعيد، والى فيديو اخر ان شاء الله.